الصغيرة كاع شحال؟ يبدا من صغيره كاع 100 كبيره 103 ans. 100 والكبيرة؟ هذه 7 ans. ديري سنين والله من 100 صاي من 100 ل 120. اه هذا مقرر وراها حرزيها غير تخرج تعرفي. صباح الخير عليكم. ريان صباح الخير. ريمال سلام. لوجين ياسمين سلام. بونجور كي راكم؟ الحمد لله. بون كاين جديد تاني غارسون وفيه تاني. عندنا هاد لونسومبل تاع ميني. عطيني تشوفي السيرتات كي عاد تجبدي فيها. بونجور سي ما شاء الله. ايناس بونجور. جوج لي كولور تاع كله تاع بنات. ريمال لا حبيبه مازال صغير بنات 3 سنين. مانيش عليك لا سي غير كملي راني على الاخرى تعطيني لي سيرتات تاع لي زونسومبل. ام رهف نورهان سلام. بون عندنا هذا فيه من 3 ans حتى ل 10 ans هكا بالبونطالون تاعه في الميني. فيه هكا لي بونبون هنايا جايين خارجين. كاين هكا في الغوز، كاين في الغوج، كاين في الغوز كلير، وكاين في البلو هكا. هذا لو بري دار 130,000 من 3 ans ل 10 ans. فيه كاع لي كولور تاع هكا شابين هكا بلو والغوز كلير والغوج والغوز فونسي. هيا خديجه وراها حرام ما عندك زيدي باقي تاع البلو. تلقي بالك خلاوها الداخل صح صاي معليش لقيتيها تما صح معاه صح من بعد جبدوها باش تمدوا لهم. بون هذا به بالسخت تاعه على حساب البول. هذا فلوس هكا. اسمها هاد لونسومبل جاي 3 بيس هكا. وكاين في الغوج فوالا. هذا داير 130 من 3 4 حتى 9 10 فوالا. نروحو لونسومبل تاع الشاشه اللي دخل جديد. عندنا هاد لونسومبل تاع غارسون. مجدة شحال فيه لاج؟ 14 ans. وريلي تشوفي 14 انا نشوفي ماشي وافي. بون هذا فيه من 3 ans جاي 3 بيس ثاني هكا بالكاسكيت تاعه فوالا هكا. تيشي تاعه شباب بزاف فوالا هكا البول والشورت. شو الشورت كي داير السي تاع كبار فوالا هكا الشورت تاعه فيه الجيوبه. فيه هكا البلو. هنا الكاسكيت تبدل لا كولور تاع الكتبه على حساب البول. نجيب لنا بيجاما تاع البوطون كيما تاع كبار. انس ان شاء الله بالك علاش لا 14 يلبس 12 ans 14 يلبس 12 ans وفيه الغوج فوالا. لي كاسكيت تاعه هنا في الكتبه تتبدل جايه برودي. هذا لو بري تاعه شحال 180. خرجت لكم سيكيات ما درتوهمش صح معليش بعد نديرهم فوالا. هذا داير 180 3 بيس فيه من 3 ans حتى ل 14 ans. تما يلبس من 2 ans 3 ans. البروبليم لا طيب ماشي في الصغيره تلبس 3 ans. الكبيره من 3 4 تما تلبس 3 ans. يلبس من 3 ans ل 12 ans. هنا فيه الغوج وفيه البلو. عندنا لي بول هادو بولو ثاني يديروا 110,000 فيهم من 3 ans حتى ل 12 ans. فيهم هكا البلون، فيهم الجون، فيهم الغوج. هما كاين لي بونطالون بزاف لي موديل يتماريو معاهم. عندنا هكا في ديازل داير 120. كاين في الاوكايدي هادو دو كولور دايروا 100,000.
صح كي نكمل نسقم لك. عندنا في الكيا بيون جين دير 100,000. كاين هذا بوي لندن فيه الفونسي وفيه الكلير تاني 110. ما عندنا لي بري تاع لي بونطالون 100,000 110 120. كاين هادو تاع البونطالون يبغي بونطالون باسكو بونطالون ثاني يقرو بيه داير 190. كاين البلو والبلون والغوج. فوالا هذا هو الموديل. دوك نزيد نوري لكم تاع لي في. عندنا هاد الموديل هكا داير 90 فيه من ان حتى ل 4 هكا بالشورت داير 90,000. كاين هكا هادو هما لي كولور سواعه روز فونسي روز كلير والفير والكروفيت والغوج والجون. وهذا اللي وريته لكم دروك ثاني 3 بياس به بالسيرت تاعه داير 130,000. هذا فيه من 3 ans ل 10 ans. هما لي كولور تاعه. هذا شباب كيما العيد كيقلعوا قشهم وكاع. شوف هنايا فيها لي بونبون هكا في اليد نتاعها. فوالا عندنا هذا فيه لا طاي من 3 ans حتى ل 7 ans. جاي هنا هكا 3 دي داير 95. هذا ثاني تيشيرت تاع شباب هكا جاي بونطالون والبول فيه الغوز فوشيا هكا نوريكم الديسان تاعه. فيه الغوز فوشيا وفيه البلو وفيه الكروفيت ثاني. فوالا هذا داير 95,000. كاين جديد اختي انفال وي بيان سور. فوالا هادو لي كولور اللي فيه. عندنا هاد لاغوب فيها من 6 ans حتى ل 9 ans. دخلت غير في الغوز هادي. فوالا هكا تلتبس هنايا. هادي دارت 220. فوالا هكا فوالا 220,000 هادي. عندنا هادو في الموديل مزدا هابا كي روحي حلي لي هذا. هادو من 10 ans حتى ل 16 ans. حلي لي غير واحد فيه البونطالون تاعه. صوالح وراه فوالا البونطالون تاعه. وها ولا البول كاين هذا داير 130,000. فيه هكا الغوج فيه كروفيت بالغاز فيه البلو جيبي لي تشوف جون فيه هكا الجون وفيه الغاز فيشي. عدد فيه 10 ans 11 ans 12 ans 13 ans 14 ans 16 ans هكا من 10 ans حتى ل 16 ans. هذا 130,000. عندنا لونسومبل هذا تاع العيد اونتول د 260 فيه لي طاي حتى ل 7 8 من 3 4 حتى ل 7 8. فيه البلون وفيه الكروفيت. عندنا لي كومبي هكا فيهم من 2 3 حتى ل 7 8. خلينا كاين 7 8 ولا لا 5 6 تما ماكسيموم 5 6 راه في الغرانا. هادو ثاني بيهم بالسيرت تاعهم. وري لي السيرت تاعهم خديجه. فيه البلو نويس طلعتك جاب نضاري نشري عليكم صحه رمضانكم صحفتكم. ايوب يسلمك صحفتكم نتوما ثاني صحه رمضانكم ربي يخليكم. شيرات لونسومبل وينه اللي كنت نوري فيه دروك تاع نايك تاع شيرات فيه لي روب 3 ans. كاين لي روب دي برانسيز هما على هادو فيهم من 3 ans حتى ل 10 ans بون 10 ans تلبس 8 ans. هادو هكا داروا 470. كاين هكا عطيني نوري لا هادو كل كولور فيه السيرتات تاعه دار 290 الكومبي. هذا من بلاصه اختي رانا في لي زاشالام بين الرومبا تاع المرشد والرومبا تاع لي زاشالام. صاير وحده باش نوري. عندنا لي بول هنايا كاين هادو نورمال هكا داروا 50,000 فيهم بزاف لي كولور. وكاين هادو تاع الضو هذا اللي يشعل الضو داير 60. هذا 60. وهادو تاع ليكون هكا
نديرو 50,000. عندنا لي غارديغون بلون ما باقي غير 12 8 من 8 ل 12 الصغار ما بقاوش كملوا داروا 90 90000. عندنا لي سالوبيت كيما هكا جوب بالبول داروا 120,000 فيها 1 an 2 ans 3 ans. تفتحوا بعد الفطور لا حبيبه مول الفطور ما نحلوش. جيبون كلور سيل بلي سيلين لا حبيبه جبناهم لي جيب كاع مع الجيبين ما كانش بوغ لو مومون. كاين هكا فهاد لا كولور كاين في هادي وكاين في هادي. هذا داير 120,000 فيه 1 an 2 ans 3 ans. في الكارسون دوك نوريكم ثاني كاين في لي بونطالون هكا في الكيابي فيهم لي كولور فيهم حتى ل 12 ans فيهم هكا فيهم الفيغ فيهم الجون 290. نسلمك. وهذا في الغوز هادو داروا 100,000 لي بونطالون. كاين هاد لي كولور وكاين لي كولور ثاني واحد اخرين فوالا. كاين هادو اللي منا فيهم من 2 ans ل 10 ans. لكم لي كولور شاك كولور فيها لي طاي 2 4 6 8 10. في الغوج كاين هكا جاي اورانج لي كولور ديتي كاع شابين. كاين في الفيغ كاين الغوز كاين البلو نوي كاين هكا البلو سيل. البلو سيل كاين في بريمارك كاين في هذا ال سي واي كاين دو كولور تاع بلو سيل هكا وهكا. هذا ثاني كدار 100,000. عندنا كاين هذا تاع لول هادو داروا 140,000. عندنا لي بالغين النوار باقي فيهم ماكسيموم 28 ماجدة باقي ماكسيموم 28 من 25 ل 28 دارت 80,000. كاين في هكا كاين في الكروكو هكا هادو داروا 80,000. وعندنا هاد الموديل هكا داير 60 فوالا. كاين هادو تاني داروا 60. عندنا هادو داروا 70 هكا. هادو باقي فيهم غير لا بوينتور 21 22 23 داروا 70,000 70. عندنا لي ساك بوغ فام داروا 100,000. كاين هكا هادو الصغار وكاين في الكبار هادو هكا 2 بياس هادو داروا 100,000 هكا. لي ساك كاين بزاف لي موديل هكا فيهم كل موديل فيه لي كولور. نوريكم هذا ثاني فيه كاع لي كولور هادو هكا. هادو داروا 100,000 لي ساك فيهم بزاف لي كولور ولي موديل. كاين هاد لونسون تاع غارسون فيه من 5 ans 6 ans حتى ل 8 ans تاعهم بختي بيجام غارسون 1 an ما كاينش بور لو مومون والله ما كاين. في لي ميم لي في راه كاين من 2 ans وطلع ابار هذا تشوف صح ابار هذا اللي يبدا من 1 an. رانا نحلو من 11 حتى 5:30 تاع الحشيه. نتلاقوا في لايف جديد كيعاود يدخل جديد واحد اخر ان شاء الله ونوريكم صح فطوركم.